تكونوا كاملين بخير وصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. واخيرا وبعد تفكير عميق قررت نرجع لفيديو اللي كنت كندير في البدايه ديال لاشين ديالي. وهذا هو المحتوى الاصلي اللي كنت بديت به واللي باغي نكمل فيه واللي كنلقى فيه راحتي واللي كنحس انني كنعطي فيه وكنبارطاجي مع الناس داكشي اللي كنعرف. المهم باش ما نطولش عليكم، شكرا بزاف على الناس اللي كيسولوا علينا عفوا الا غبرنا، وشكرا على الدعم ديالكم وشكرا على الحب ديالكم. وما تنساوش الا عجبكم هذا الفيديو تابوناو باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش الضغط على زر جيم باش تشجعوني وخليوا لي كومونتير زوين بحالكم. الا كنتم مستعدين يلا نبداو. الموضوع ديال اليوم هو اهم 3 كونسلطاسيون ضروريين اللي خصهم يكونوا pendant la grossesse او لا 3 كونسلطاسيون نيسيسير اللي خصهم يكونوا pendant la grossesse. مينيموم كنقولها وكنأكد عليها 3 ديال لي كونسلطاسيون مهمين اضعف الايمان اللي خصهم يكونوا pendant la grossesse او لا فتره الحمل. انايا حاولت نحط دي نوت هكذا باش هكذا ندوي على كل حاجه ونشرح لكم كل كونسلطاسيون علاش كدار واشنو الاهميه منها وعلاش بالضبط في هذاك لاج دو غروسيس اولا داك العمر ديال الحمل بالضبط خصها دار، باش هكا كاع الناس يفهموا، حيتاش بزاف ديال الناس ما كيكونوش عارفين، وبزاف ديال الناس ني بيرسونيل دو سونطي اللي ما عندهمش درايه على هاد لي كونسلطاسيون علاش كيداروا واشنو الاهميه منهم. المهم حاولت نحط افكار هكا كما كتشوفوا كل كونسلطاسيون علاش كدار واشنو كنديروا فيها واشنو الاهميه منها، باش هكا ما نخرجوش على الموضوع وباش هكا يكونوا الافكار مرتبين ونمشيو خطوه خطوه. ونتمنى تبقاو حتى الاخر ديال الفيديو. ندوزو لاول كونسلطاسيون علاش كدار وامتى بالضبط كدار، اشنو الاهميه منها. اول كونسلطاسيون اللي بزاف الناس ما عارفينوش وكاينين بزاف الناس كيتغافلوا عليها اولا ما كيمشيوش نهائيا يدوزوا في الاول ديال الحمل، ولكن هي ضروريه بزاف. ومن دابا غادي منين غتعرفوا هاد المعلومات غتحاولوا تبارطاجيوهم مع كاع الناس اللي كتعرفوا باش هاد المعلومات توصل لكل شيء وكل شيء يعرف علاش خصو يدوز في الاول ديال الحمل. هاني جايكم الهضره. اول حاجه اول كونسلطاسيون كتكون ما بين 12 و 13 اسبوع. علاش؟ حيتاش في هاد العمر بالذات فاش كيبان لو تريزومي 21، يعني ملي كتمشي عند الجينيكو ديالك وكان انسيستي عند جينيكو ماشي عند الطب العام، مع احترامي الناس ديال الطب العام، ولكن كاينين شي حوايج سبيسياليتي ديال الجينيكو بحال لي مالفورماسيون حويجات بحال هكذا من الاحسن تشوفيهم مع جينيكو حيت التخصص ديالو هذاك وهو يقدر يفيدك اكثر. ما عليناش. قلنا لو تريزومي 21 كيبان بالضبط في العمر ديال 12 13 اسبوع. علاش؟ لو جينيكو كيحسب واحد الحاجه هنا كتسمى الكلاختي د لانوك او لا كلاختي نوكال. هذه هي باش كنعرفوا واش عندك بيبي مونغوليان كما كنقولوا بالعاميه. وهذا العمر بالذات فاش كيبان هذا التشوه الخلقي او لا ما كنبغيش نسميه بهكا، ولكن في هذا العمر بالذات فاش كيبان هاد لو تريزومي 21، يعني ضروري لا فام دير كونسلطاسيون في هاد الوقيته بالضبط. حتى الا المراه مشات في الاول ديال الحمل اولا فاش يلاه عرفت راسها حامله ماشي مشكل، ولكن كاينين دي جينيكو اللي كيديروا معاك بالضبط في هاد العمر ديال لا غروسيس باش كيشوفوا واش عندك هاد الحاجه ولا ما عندكش. سينو كاينه واحد الاناليز كدار. المهم ثاني حاجه مهمه في هاد التريمستر الاول او لا التدويزه الاولى هي كنكونفيرميو بها لاج دو غروسيس، بمعنى كنعرفوا العمر الحقيقي ديال البيبي. كما كتعرفوا اولا كما كتشوفوا، يعني العيالات اغلبيه كيمشيو عند الطبيب وكيشوفوا كيفاش كيدير ليكوغرافي وكيبقى كيعبر الراس الكرش الرجل ديال البيبي، ولكن ما كيفهموش هذوك العبارات. علاش؟ اشنو كنستافدوا منهم اولا شنو كيعطيونا هذوك العبارات ديال البيبي؟ هما اللي كيعطيونا العمر ديال البيبي. يعني نشرح لكم هذه النقطه مزيان وكنحاول كنتمنى انكم عفوا تفهموا اشنو بغيت نوصل لكم والاهميه ديال هادشي اللي كنقول لكم. ملي كنعبروا البيبي كيعطينا العمر ديالو الحقيقي، ولكن ماشي بوندون لا غروسيس كامله. امتى كيعطينا العمر ديالو الحقيقي؟ فقط في الاول ديال الحمل. يعني انا غنشرح لكم باش تفهموني اكثر. في الاول ديال الحمل كاع لي بيبي تقريبا كيبداو بحال فهمتوني، ولكن دوزيام تريمستر او تروازيام تريمستر مثلا جات عندك واحد لافا ما متبعاش معاك، ما جاتش عندك مثلا حتى 5 شهور اولا حتى 9 شهور، عاد باش جات باش دير كونسلطاسيون. مني كتجي في هذاك العمر باش دير كونسلطاسيون ما يمكنش نحددوا بالضبط العمر ديال لا غروسيس، سورتو كاينين دي فام الله يهديهم ما كتكونش عارفه ديرنيير ريغل ديالها اولا اخر ريغل جاتها،
ما كتكونش دايره اوكان ايكوغرافي، ما دايره فريمون حتى شي حاجه، وكتجي باش كدوز وما عندها فريمون حتى شي حاجه باش نحددوا العمر الحقيقي ديال الجنين. لانه البيبي فاش كيبدا كيكبر، كل بيبي كيفاش كيكبر، كاين اللي غادي يكبر ضعيف، كاين اللي غيكبر زايد في الوزن، كاين اللي غيكبر نورمال. يعني هذاك العبار فاش كنعبروا البيبي يقدر يعطينا اكثر من العمر ديالو الحقيقي ب 2 سيمين اولا 1 سيمين، اولا العكس يقدر يعطينا اقل من العمر ديالو ب 1 سيمين ولا اقل. هاد الشيء علاش ضروري تكون اول كونسلطاسيون في التريمستر الاول اللي هو 3 شهور الاولى باش كنكونفيرميو لاج دو غروسيس. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الشيء علاش كنانسيستيو على لي فام باش يتبعوا على الحمل ديالهم. كاينين كما قلت لكم عيالات اللي كتجلس حتى الاخر ديال الحمل اولا في الوسط ديال الحمل عاده باش كتبغي تتبع. يعني مينيموم الا الانسان ما فحالوش اولا ما عندوش امكانيات انه يدوز عند جينيكو، على الاقل تكون عارفه الدي ار ديالها اولا اخر غيقل امتى جاتها، تكون دارت البيلون ديالها ولا التحاليل كما كنقولوا. يعني تكون دارت شي حويجات قبل اللي كيكونوا كيساعدونا باش اننا نكونفيرميو لاج دو غروسيس ونعرفوا بزاف ديال الحوايج على هاد لا غروسيس. ثاني حاجه اولا عفوا ثالث حاجه اللي هي فيغ لي زاناليز نيسيسير اولا باش المراه دير التحاليل اللي خاصها ديرهم في هاد الوقيته هادي. كما كتعرفوا ملي كتمشي عند الجينيكو في الاول ديال الحمل ديالك كيعطيك واحد البيلون كديريه. هاد البيلون اشنو فيه وعلاش كنديروه؟ هاد البيلون فيه لنفس اللي هو التحليله ديال فقر الدم، فيه الجليسيمي اجان اللي هو التحليله ديال السكر قبل الفطور، فيه توكسوبلازموس والغيبيول ديجا هضرت عليهم في لاشين غتلقاو فيديو بالتفصيل. كاين التحليله ديال السيده، كاينين صراحه بزاف ديال التحاليل اللي كاينين عيالات كيديروهم كاملين، ولكن اللي ضروري هو التحليله ديال فقر الدم والتحليله ديال السكر والتوكسوبلازموس والغيبيول والتحليله ديال تي بي اش ا. صراحه ما عقلتش اشنا هو بالدارجه باش نقول لكم اي غاس النوار، المهم شي حاجه بحال هكا. تي بي اش ا في دي ار ال تي بي اش ا هادو هما التحاليل اللي ضروري انهم يداروا. علاش؟ حيتاش بهاد التحاليل كنراقبوا بزاف ديال الحويجات. اولا كنعرفوا واش عندك التوكسوبلازموس والغيبيول ولا لا، باش تعرفي واش غادي ديري الريجيم ديالهم اولا لا. حتى التوكسوبلازموس والغيبيول كما قلت لكم خليت لكم فيديو ديالهم في لاشين. التحليله ديال السكر كنعرفوا واش ياك ما عندك السكري ديال الحمل، باش نعرفوا من الاول اشنو الاجراءات اللي خصنا نديرو. السكري ديال الحمل الفيديو ديالو حتى هو كاين في لاشين بالتفصيل. المهم كاع المشاكل اللي كيوقعوا في لا غروسيس من الاحسن الا عرفناهم باش ما عرفناهم قبل، باش ما كنعرفوا كيفاش نمشيو معاهم اولا كيفاش يعني المهم نكونتروليوهم كما كنقولوا باصح المعنى. المهم بحال مثلا التحليله ديال السكر اشنو كتعطينا اولا اشنو كتبين لنا في الاول ديال الحمل. المهم كما قلت لكم هذا الفيديو راه هضرت عليه بالتفصيل مزيان في اون فيديو اخرى في لاشين، قلبوا عليها للناس اللي انتريسي. سينو السكر عند المراه الحامل خصو يكون قل من 0.92 ماشي غرام 10 بحال الشخص عادي. هادوك اللي كيكونوا في الجنب ديال النورمال ديال العبارات اللي خصهم يكونوا راه ما كيخصوش كلشي، راه المراه الحامل حاله خاصه. رابع حاجه في الكونسلطاسيون الاولى اللي مهمه خصنا نعرفوها هو انه الطبيب كيكتب لك لي ميديكامون اللي خصك تاخدي، ماشي بالضروري يكونوا كيوراتيف قد ما يقدر يكونوا بريفونتيف. بحال مثلا يعني بشكل تاخديهم بشكل وقائي، بحال مثلا الفنيد ديال فقر الدم. بحال مثلا كاينين دي فام اللي داروا ديجا اجهاضات وكنخافوا انه عاوتاني ماشي اجهاض بالضروره، ولكن يقدر يكون توقف ليها الحمل بزاف ديال المرات. يعني في هذا الحمل هذا من الاحسن تتبع من الاول ديال الحمل، لانه الطبيب كيعطيك ادويه اللي كتساعد باش انها تجري الدم باش الدم يوصل مزيان للبيبي وما يعاودش عاوتاني يتوقف الحمل. يعني كما قلنا الفنيد ديال فقر الدم بحال هكا. المهم دي فيتامين اكسيتيرا بلا ما ندخلوا في التفاصيل. ندوزو لثاني كونسلطاسيون، علاش كدار وامتى كدار واشنو الاهميه منها. ثاني كونسلطاسيون كتكون بالضبط ما بين 5 شهور و 6 شهور. علاش؟ حيتاش هذا العمر بالذات فين كنديبيستيو لي مالفورماسيون اولا التشوهات الخلقيه. يعني في هذا العمر بالذات فاش كيبانوا عندنا التشوهات الخلقيه في ليكوغرافي وكنقدروا نعرفوا واش البيبي فيه شي مالفورماسيون او لا. يعني ماشي ضروري يكون فيه مالفورماسيون، مي في هاد الوقيته بالضبط ضروري ديري ايكوغرافي باش كتعرفي لا قدر الله. سينو في هاد العمر وكذلك فاش كيبان لو ديابيت جيستاسيونيل كما قلت لكم، حيتاش كديري تحليله واحده اخرى في هاد الوقيته بالضبط ديال السكر. وهنا فين كنعرفوا بالضبط واش عندك سكري الحمل ولا لا. وفي هاد الوقيته بالضبط فاش كيبان
طونسيون ديال الحمل او لا تسمم الحمل كما كنسميوه. وهاد لي فيديو كلهم راه هضرت عليهم ديجا بالتفصيل، دخلوا شوفوهم الا كنتو انتريسي. سينو في هاد العمر بالضبط ديال لا غروسيس كيبانوا فيه بزاف ديال المشاكل، وفيه فاش كنعرفوا لي غروسيس ا ريسك. يعني مزيان انك ديري كونسلطاسيون في هاد الوقيته هادي بالضبط، باش الا كان شي مشكل كما قلنا كنعرفوا كيفاش نكونتروليوه. نعطيكم مثال، مثلا مشيتي عند الطبيب في هاد الوقيته بالضبط وعبرنا لا طونسيون لقيناه شويه طالع، مثلا السكري وكذلك، باش كنكونفيرمي واش عندك هاد المشاكل او لا بلي زاناليز. الا كان لا طونسيون كيضرك بزاف بطبيعه الحال راه عنده باردون، الا كان طالع بزاف بطبيعه الحال راه عنده يعني حويجات ديالو اللي كيبينوا لينا. كيكون الضبابه كتنزل لك على عينيك، كتحسي بحال شي دبانه كدوز من قدام عينيك، راسك كيضرك، هادشي كلشي راه كتحسي بيه وكتكوني ديجا عارفه واش عندك لا طونسيون او لا كتكونفيرمي ملي كتمشي عند الطبيب. كما قلت لكم باش كنكونفيرميو اكثر عفوا هو بلي زاناليز. كما قلنا كاينه التحليله ديال السكر اللي كدار في هذه الوقيته بالضبط، كدار تحليله ديال السكر قبل الفطور، كيعاودوا يعطيوك واحد المحلول حلو كتشربيه، وكيعاودوا يعطيو لك محلول عاوتاني، يعني كيعبروا عليك على 3 ديال المرات، وكنشوفوا ياك ما عندك سكري ديال الحمل، سينو راه كتكملي الحمله ديالك عادي. ثاني حاجه هو لا طونسيون، اللي كيفاش كنعرفوه؟ كنعطيو التحليله ديال البول ديال 24 ساعه باش كنعرفوا واش كاين هذا المشكل ديال لا طونسيون او لا بري اكلامبسي او لا توكسيمي غرافيتيك، كل واحد كيفاش كيقولها. ديرني كونسلطاسيون او لا ثالث كونسلطاسيون كتكون بالضبط ما بين 8 شهور و 9 شهور. علاش في هذه الوقيته بالضبط خصك تمشي عاوتاني للجينيكو؟ حيتاش في هذه الوقيته كديري ان ار سي اف، ريتم كاردياك فوتال، يعني تخطيط ديال الجنين باش كنشوفوا الحركه ديال البيبي واش مزيان وكلشي. ثاني حاجه البيلون اللي كيدار عاوتاني في الاخر. عقلوا معايا، كاين البيلون اللي كيدار في 3 شهور الاولى، وكاين البيلون اللي كيدار في لو تريمستر الثاني، وكاين البيلون اللي كيدار في الاخر ديال الحمل. هادشي راه كله ضروري، كل حاجه راه هضرنا عليها علاش خصها ضروري يدار. البيلون اللي كيدار في الاخر ديال الحمل علاش خصك ديريه؟ اشنو كيكون فيه البيلون ديال الاخر ديال الحمل؟ كيكون فيه لا نفس و تي بي تي سي كا. علاش لا نفس؟ بطبيعه الحال باش كنعرفوا الفقر الدم شحال واصل عندك، حيت بطبيعه الحال ما كيبقاش بحال الاول ديال لا غروسيس، وبزاف ديال العيالات كينقص عندهم مع الحمل، يعني سي نورمال، هادشي راجع للحمل ايتو، ولكن ضروري نعرفوا حنا شحال واصل عندك فقر الدم باش نعرفوا الا كان كاين شي عيالات كيحتاجوا انهم يزيدوا الدم، كاينين شي عيالات كيكونوا محتاجين انهم ياخذوا الدواء، يعني بزاف ديال الحوايج. ثاني حاجه التحليله ديال تخثر الدم. علاش ضروريه؟ التحليله ديال تخثر الدم وفقر الدم راه كتعطى لكاع الناس، ماشي غير العيالات اللي جايين يولدوا عادي او لا سيزاريان. اي واحد داخل البلوك او لا جاي لا كلينيك عنده شي عمليه ولا نابورت كاين حاجه، راه ضروري يكونوا عنده هاد التحاليل هادو: التحليله ديال فقر الدم، التحليله ديال تخثر الدم، والتحليله ديال الفصيله، باش اوكا لا قدر الله ولا شي حاجه وقع شي نزيف شي حاجه كنعرفوا واش هذاك الدم كيتخثر دغيا، اشنو الفصيله ديال هذا السيد هذا ولا هذه السيده هذه، باش نقدروا نعتقوه باش دغيا نزيدوا ليه الدم، يعني باش ما نضيعوش وقت اخر باش اننا يلاه نهزوا ليه الدم، يلاه نعرفوا الفصيله ديالو ايتو، حيتاش كل دقيقه كتضيع راه كيضيع فيها هذاك الشخص. حاجه اخرى اللي مهمه في التخوازيام كونسلطاسيون هو انك كتفيكسي انت والطبيب ديالك الموعد ديال الولاده، سواء كنتي غتولدي عادي او لا غتولدي سيزاريان. كنسميوها دي بي ا، يعني واحد اخر اجل ديال الولاده. الا ما جاكش فيه الوجع، مثلا كنتي غتولدي عادي، راه كتمشي باش يشوفك الطبيب مثلا باش يدير لك ديكلونشمون دو طرافاي، يعني وجع اصطناعي، او لا كتفيكسي معاه نيشان الموعد ديال سيزاريان بروغرامي راه كتكون على 39 38 اسبوع، سا ديبون كل جينيكو امتى كيديرها. حاجه اخرى مهمه هو الا كنتي اول مره غادي تولدي، ضروري من هاد التقليبه اللي كيديرها الطبيب او لا الطبيبه او لا ساج فام، اللي هو التوشي فاجينال والتوشي مونسوراتور. اشنو الفرق بيناتهم؟ التوشي فاجينال هي التقليبه اللي كنعرفوا بها عنق الرحم بشحال محلول، السقيه واش كنقيسوها ولا لا، البيبي واش مقبل ولا لا، هادشي فقط. توشي مونسوراتور هو اللي كنعرفوا به الحكاك، ياك ما كاينين، ياك ما غادي يبرزطوا لينا هاد البيبي الا كان غادي ينزل، هادشي كامل. هاد توشي مونسوراتور كنشوفوا به حويجات اخرين باش كنعرفوا واش هاد المراه تقدر تولد لينا نورمال او لا.
هنايا كنوصل للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى نكون فدتكم وهضرت على كل حاجه وحاولت نشرح كل حاجه مزيان. بالنسبه للمواضيع اللي ما قدرتش نديطايهم مزيان فهما متواجدين ديجا في لاشين، ما كاين لاش يجي الفيديو طويل بزاف. حاولت نهضر لكم غير بخلاصه وبعجاله على كل كونسلطاسيون، علاش خصها داروا، امتى خصها داروا، شنو الاهميه منها. كنتمنى انه الميساج يكون وصل، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم وصحابكم، والمعلومه توصل لكاع الناس اللي قارين واللي ما قارينش باش يعرفوا ويفهموا حتى هما الاهميه ديال لي كونسلطاسيون بوندون لا غروسيس. كما قلت لكم هنايا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى نكون فدتكم وكنتمنى نكون خفيفه على القلوب ديالكم، وكنعتذر الا حسيتوا بشويه ديال التوتر في الهضره ديالي. راكم عارفين ماشي سهل باش تهضر قدام الكاميرا، سورتو انني غبرت مده طويله على يوتيوب وغبرت على هذا النوع ديال لي فيديو، مي كنتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان. وما تنساوش تخليو لي جيم هكا كتشجعوني، وتخليو لي ارائكم في لي فيديو، واي معلومه غنخليها لكم في لابار دانفو اولا في صندوق الوصف على لي فيديو اللي ديجا هضرت عليهم في لاشين. وهنايا كنقول لكم سلامه، تهلاو فراسكم.